عندنا les sociétés des capitaux. La responsabilité des associés est limitée au montant de leur apport par ailleurs. Les titres remis aux actionnaires sont des actions librement cessibles. Société anonyme, société à responsabilité limitée. يعني نتمنى أنكم تفهمتوا هاد لي كابيتو هادو شنو هما. يعني عندو كل واحد لا ريسبونسابيلتي ديالو وكتنقسم لجوج، سوسيتي انونيم وسوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. اوكي، يعني كل شركه وتقدر دير هاد النوع ديال ولا تيب ديال هاد لا سوسيتي. اوكي، عندنا حجم المقاول. حجم المقاول فيه 5 ديال لي تيب كينقسموا لي كريتير. شنو هما؟ كاين عندنا لو شيفر دافير، القيمه المضافه، ولا شيفر دافير يعني داك الشيفر دافير اللي كيكون سنوي ديال العام كامل اللي كتربح ارباح ديالك ولا دوك لي فونت، هذا هو لو شيفر دافير. mesure la part de marché. اوكي، كي ميزوري واحد لا بار، واحد ما عرفتش كيفاش نشرحها بالعربيه، من المارشي. لا فالور اجوتي، القيمه المضافه. شنو هي هاد القيمه المضافه؟ القيمه المضافه هي ديك القيمه المضافه اللي كتكون زياده على على واحد البرودكسيون زائد واحد الكونسوماسيون انترميديير. دونك لا فالور اجوتي شنو هي التعريف ديالها؟ هي الانتاجيه زائد الاستهلاك اللي هو intermédiaire. La valeur ajoutée mesure la richesse créée à l'intérieur de l'entreprise. هذيك هي la valeur ajoutée. اوكي، اللي كتكون داخليه في ديك لونتربريز باش كتعطى واحد القيمه ديالها. L'effectif permet d'apprécier l'importance du facteur de production travail. L'effectif هذا شنو كيخليك انك تعرف بان هاد l'effectif هو il permet d'apprécier l'importance du facteur de production travail. يعني كيبين هنا يعني المفهوم او داك الأهمية ديال داك الفاكتور ديال الإنتاج، واحد العامل ديال الإنتاجية اللي كيكون في الترافاي في لونتربريز. les capitaux propres. Les capitaux propres mesurent entre autres importance des fonds d'apport par les propriétaires. Les capitaux propres شنو هما؟ les capitaux propres كيجيبوهم les associés ولا كيكون عندهم des fonds هما كيابورطيو هادوك les capitaux propres باش كيكملوا ديك الشركه. اوكي، ومن بعد اللي كيكون عنده هادوك لي كابيتال بروبر ديالو من بعد كينقسموا كل واحد كيرجعوا هما دي زاسوسي. اوكي، اللي كيكونوا هازين ديك الشركه بداك لي كابيتال بروبر. نتمنى انكم فهمتوا هاد الفقره هادي. Le résultat de l'entreprise traduit la rentabilité de l'entreprise. هاد الريزولتا ديال l'entreprise كنشوفو في النهايه واش يعني كاينه اون رونتابيليتي دو لونتربريز، كاين واحد الانتاجيه، واحد المردوديه، واحد الفعاليه. هنا هذا هو المفهوم ديال لو ريزولتا دو لونتربريز او لا رونتابيليتي. ندوزو الكريتير باز
sur l'activité économique. Selon la nature de leur activité, les entreprises sont aussi classées par branche. يعني هاد les entreprises كيتكلاساو par les branches يعني par الفروع أو فئات أو أنواع يعني كل واحد متخصص يعني في واحد الإنتاجية. واحد متخصص كيدير الحليب، واحد متخصص كيدير فروماج، واحد كيتخصص يدير حوايج، كل واحد واش متخصص في لي برونش ديالو. Ensemble d'entreprises qui produisent une même catégorie de biens, secteur. Ensemble d'entreprises ayant le même activité principe, le secteur primaire, le secteur secondaire, le secteur tertiaire. Les secteurs قريتهم يعني عارفينهم شنو. Le secteur primaire يعني السيكتور الأولي، يعني اللي كتكون فيه يعني يلا عندك منتوج الأولي. السيكتور سكوندير كيكون عندك منتوج أولي وكتحولو إلى برودكسيون إنتاجي. والسيكتور تيرتير يعني كيكون فيه الخدمات وكيكون فيه لي بيان ولا سيرفيس اللي كتقدر انك يعني دير بيهم بزاف ديال الحوايج. كل واحد متخصص في هذا السيكتور، فهمتيني؟ هنا يعني هاد هما ابعاد تصنيف المقاولات يعني لي كريتير دو كلاسيفيكاسيون دو زونتربريز. باقي ان شاء الله غادي نكمل معكم التتمه ديال الكور. هنا كيقول لنا l'entreprise et son environnement محيط المقاولة. On subdivise l'environnement externe de l'entreprise en deux composantes. Le micro-environnement, ce dernier influence plus particulièrement les entreprises d'un même secteur d'activité. Ses principales variables sont celles du marché dans lequel évolue l'entreprise. Cette dernière doit être en mesure d'identifier, d'écrire et comprendre les niveaux de son microéconomique, la clientèle, les habitudes de consommation de cette clientèle, les concurrents potentiels. هنا كيقول لك le micro-environnement. هذا le micro-environnement يعني في l'intérieur ديال l'entreprise وكيهضر على les principales variables du marché، متغيرات ديال المارشي وغتقراوهم في الماكرو ايكونوميك ان شاء الله وحتى في الميكرو ايكونوميك. وكيهضر لينا حتى على يعني الكليونتيل كي خصنا نعرفو له لي زابيتود ديالو ديال الكونسوماسيون ديالو، خصنا نعرفو لي كونكورون في لو مارشي بوتونسيال يعني كونكورون بوتونسيال في دوك لو مارشي. يعني بزاف ديال الامور كتعرفها في داك لو ميكرو انفيرونمون. لو ماكرو انفيرونمون شنو هو؟ لو ماكرو environnement. Le macro-environnement, c'est l'environnement général qui influence la fonction de l'ensemble des entreprises. Il est géographique, politique, technologique, culturel et écologique. Macroéconomique كيهضر على tout l'environnement général كامل، كيهضر على جغرافيا وسياسيا وتكنولوجيا وثقافيا يعني من اي لي فونكسيون كاملين كيهضر لينا على هاد l'environnement ديال هاد l'entreprise. اوكي دونك حنايا عندنا هنا l'environnement كينقسم الى 7 ولا 8 ديال الانواع. عندنا l'environnement économique, l'environnement politique, l'environnement socio-culturel, technologique, écologique et légal يعني كينقسم ل7 ديال les types. Ok, donc environnement politique, les décisions politiques sur les thèmes de la fiscalité et du social يعني هنايا دايرين fiscalement جبائية واجتماعية. L'environnement économique, on retrouve ici des grandes tendances liées à la conjecture économique ou encore la politique monétaire qui vont se influencer sur l'activité de l'entreprise. Économique اقتصاديا
وكيشوفوا حتى على هذيك لاكتيفيتي وعلى الانفلونس ديالو وعلى هذيك السياسة المالية اللي كتكون دايرها الدولة. اوكي. environnement socio-culturel, les facteurs démographiques, culturels, moraux ou l'évolution du mode de vie peuvent en partie expliquer le comportement de l'entreprise et dans son marché. يعني كيشرح ليك داك المود ديال الفي وداك العيش اليومي اللي كيكون وحتى الثقافه اللي عايشه فيها ديك لونتربريز وديك لونتربريز كيفاش غتتاقلم مع هذاك المحيط ديالها ومع دوك لي كليونتيل ديالها ومع الثقافه ديالهم ومع الاخلاق ديالهم ومع الديانه ديالهم مع بزاف ديال الامور باش كتشوف المتطلبات ديال السوق ولا ديال المارشي. environnement technologique. L'entreprise peut utiliser une technologie suffisamment moderne pour être compétitive. Elle doit constamment adopter son outil de production aux exigences la concurrence. هنا تكنولوجيا مهمة بالنسبة للانتربريز. علاش؟ انها خصها تاخد يعني دي ماشين مستورين، خصها تكون عندها برودكسيون مستوره ويكون منافسه كبيره وقويه باش كتزيد القدام. environnement écologique. Elle reflète à l'évolution des règlements liés à la protection de l'environnement. يعني écologiquement هو البيئيه، يعني هذيك الانتربريز هي خصها تساهم في البيئه وانها تحافظ على البيئه وما تضرش الناس بشي منتوجات اللي هي خطيره. اوكي، هادو هما المفاهيم ديال الانفيرونمون. عندنا environnement légal. toute société devrait respecter les lois, règlements et autres décrets qui vont régir l'exercice de l'activité économique. Toutes les sociétés devront respecter les lois. Donc un environnement légal هو دوك لي لوا اللي خصها يعني تحترم هذيك الانتربريز. الانتربريز ضروري تحترم لي لوا ولي ريغلومون اللي كاينين في داك المجتمع ولا في داك البيئي باش كتقدر انها يعني كتكون يعني ماشيه واحد في داك الطريق ديال لا برودكسيون ديالها مزيان. اوكي، وكتحترم دوك القوانين وداك الشيء اللي كديرو في داك لا برودكسيون ديالها. اوكي، من بعد ان شاء الله غندير لكم ان اوتر فيديو باش تفهموا لي فيناليتي و لي ريسبونسابيلتي دو سوسيتي و لي فونكسيون دو لونتربريز، باش ان شاء الله نحاول نكمل لكم فيديو الاخر المانجمنت. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وشكرا والى اللقاء في فيديو اخر.